كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن، فذكر الله يسعدنا. عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.